مساء الجمال عليكم. بصوا يا جماعة، هو احنا ليه دايما بنفتكر ان الزبادي اليوناني جايلنا من اليونان بباسبور؟ والموضوع ابسط من كده بكتير. النهاردة هنعمل مع بعض الزبادي اليوناني في البيت بخطوات سهلة وبسيطة وبدون اي تعقيد. شايفين قد ايه طالعة كريمية جدا؟ طعمها يا جماعة طلعت وهم بجد، حكاية من احلى انواع الزبادي اللي ممكن تاكلوها في حياتكم. حلوة قوي قوي قوي، غنية بالبروتين والمعادن، وغنية بنسبة الدهون النافعة جدا اللي فيها. وقبل ما اقول عملت الوصفة بتاعتنا النهاردة ازاي، يا ريت تدعموني بلايك واشتراك في القناة علشان الفيديو يوصل لكل الناس، وما تنسوش تشيروا لاصحابكم ولحبايبكم. ويلا بينا نبتدي. اول حاجة معايا لتر من الحليب كامل الدسم. انا حطيت هنا في الحلة 4 كوبايات من الحليب. زي ما انتم شايفين مهم قوي قوي انه يكون كامل الدسم. هاتي الحليب من المكان اللي انت بتثقي فيه، ويكون متعودة تجيبي منه، ويكون كامل الدسم. تعالوا نشوف الخطوة الجاية هنعمل ايه. حطينا اللبن بتاعنا على البوتاجاز زي ما انتم شايفين كده. الخطوة اللي جاية دي مهمة جدا، ايديكي ما تتشيلش من الحليب. اولا تفضلي تقلبي فيه علشان لو شلتي ايدك هيفور. تاني حاجة التقليب مهم جدا لانه بيخرج لي القشطة اللي بتبقى في اللبن. كل ما بتقلبي كل ما القشطة معاكي تزيد، فالتقليب مهم جدا. وعلى فكرة كان هيفور مني بس انا لحقته الحمد لله. زي ما انتم شايفين كده خلاص وصل لمرحلة ان هو غلى. هسيبه بقى يهدى خالص لحد ما يكون فاتر. اقدر لما احط صبع ايدي فيه يبقى ايدي تستحمله، او صباع ايدي يعني يستحمله. هسيبه على جنب لحد ما يهدى خالص وارجع لكم. انها تبقى فترة. تمام، وبعد كده نشوف الخطوة اللي بعد كده. ودلوقتي بعد ما هدي معايا، يعني لما المس الحلة كده الاقي الحلة معايا دافية ايدي تستحملها. ولما احط ايدي جوه اللبن كده زي ما انتم شايفين طبعا الوش مليان قشطه، بسم الله ما شاء الله. قشطته حلوه جدا لانه من مكان موثوق فيه، وانا متعوده اجيب منه الكريمه بتاعته تبقى خطيره. عندي هنا طبعا هو كده بقى دافي تمام. عندي هنا بقى علبه من الزبادي، ودي اصغر مقاس انا جايباها. زبادي بلدي، فيها حوالي مثلا معلقه ونص ولا حاجه. تمام كده. نزلت بقى ببوله وحطيت الزبادي بتاعتنا، واخدت حوالي كده 3 كاسات من الحليب بما فيهم قشطه اللبن. شايفين القشطه بسم الله ما شاء الله قد ايه. هضرب بقى الكلام ده كله مع بعضه بالهاند بلندر. تقدري لو ما عندكيش هاند بلندر تضربيه في الخلاط الشويه دول بس، مش كل اللبن. ليه بقى؟ علشان ندمج القشطه مع علبه الزبادي مع حبه من الحليب، ندمجهم كويس قوي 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 علشان ما يبقاش فيهم اي تكتلات. وبعدين ننزل بيهم على الحليب الدافي اللي احنا مدفيينه ده، وهنقلبهم كده تقليبه كده بسيطه بالمعلقه وهنغطيهم. بس كده. بعد كده هنجيب حتة قماشة او فوطة ونغطي بيها الحلة بتاعتنا. تقدري في المرحلة دي تاخدي الحلة كده بالفوطة اللي عليها، تحطيها في اي مكان على الرخامة، او تشغلي الفرن لمدة 10 دقايق وبعدين تطفي عليه وتدخلي الحلة بتاعتك. هو هيروب في حدود من 4 ساعات ل6 ساعات، لاننا في الصيف. لو في الشتاء هياخد وقت اطول شوية عقبال ما يروب معانا. انا سبته 6 ساعات على الرخامة في المطبخ وبقى رايب معايا وبقى زي الفل بسم الله ما شاء الله. بعد كده حطيته في التلاجة شوية. تمام. وهتشوفوا بقى ايه لما هفتح عليه دلوقتي. زبادي خطير ولا احلى من كده. شايفين بقى كتلة واحدة، وكمان غني جدا بالدهون اللي فيه النافعة. بسم الله ما شاء الله كريمي جدا. بس هل هو دلوقتي زبادي يوناني؟ لا، لان كله مليان نسبة سوائل فيه. والزبادي اليوناني من اهم شروطها ان هي تكون غنية بالبروتين وما فيهاش سوائل خالص. هو لحد كده فهو زبادي بلدي. وزبادي بلدي ايه طعمه تحفة وكريمي برضو جدا. بس الفرق ما بين الزبادي اليوناني والزبادي البلدي هو الخطوة اللي انا هعملها دلوقتي، والخطوة كمان اللي بعد دي. الخطوة دي ان انا هصفي الزبادي البلدي بتاعتنا، هصفيها في الفوطة دي او في حتة قماشة او في اشارب عندك. المهم تتصفى. تمام. شايفين نازلة كتلة واحدة ازاي؟ بسم الله ما شاء الله اللهم بارك.
هبتدي اصفيها عشان اطلع منها الشرش اللي بيكون فيها. الشرش ده طبعا احنا مش بنرميه، احنا بنستخدمه في المعجنات والمخبوزات، بيبقى طعمه تحفة ويكون فيه كل فوائد الحليب. تمام. حطيناه بقى في مصفى، والمصفى تحتيها بولة كده علشان السوائل كلها تنزل فيها. انا هنا بوريكم ان تقدروا تحطوا حلة، وفوق الحلة تحطوا حلة كمان، بحيث ان تضغطوا على البول، على حتة قطعة الجبنة دي او قطعة الزبادي دي، تضغطوا عليها بأي حاجة من فوق الوش، وتدخلوها التلاجة حوالي ساعة ساعتين لحد ما تصفي كل الشرش اللي فيها. تمام. بعد مرور ساعة ونص كده، ساعتين كانت في التلاجة، نزلنا كل الشرش اللي كان فيها زي ما انتوا شايفين كده، بسم الله ما شاء الله. وزي ما قلت لكم هنحطه في ازازة او نحطه في علبة وندخله الفريزر، لما نيجي نعمل معجنات نطلعه ونستخدمه بديل للمية وبديل كمان للحليب، وكمان في فايدة الحليب كلها. بعد بقى ما صفيناه، هل دي كده زبادي؟ لا، هي دلوقتي كتلة واحدة. هي زبادي يوناني، بس احنا لازم نخلي شكلها حلو وملمسها حلو. هي دلوقتي تعتبر واخدين البروتين كله، وبس محتاجين الخطوة ديت. الخطوة دي ان احنا نضربها يا اما في الخلاط او بلاند بلندر زي ما انتوا شايفين كده. نضربها ضربة حلوة بحيث ان هي ترجع تكون كريمية زي الاول بالظبط. احنا شلنا الشرش منها وضربناها بالمضرب او بالخلاط لحد ما رجعت كريمية وبيضة جدا، وطعمها يا جماعة فوق ما انتم متخيلين، لان فيها كل البروتين وفيها كل الدهون النافعة اللي مخلية طعمها حكاية. هبتدي بقى اغرفها في اطباق. لتر الحليب طلع لي 4 اطباق. سعة الطبق ده 175 جرام، يعني احنا ما خسرناش حاجة. احنا كسبنا زبادي حلوة جدا، مليانة بروتين، مليانة دهون نافعة، مليانة الياف، حاجة كده وهم يا جماعة. طعمها كله كوم، وطعمها كوم تاني بجد. لو جربتوها هتدعولي على الوصفة التحفة اللي انا عملتها لكم النهاردة. وبعدين الكيلو عمل لنا بسم الله ما شاء الله كمية حلوة. هنا بقى انا عايزة اجربها وادوق طعمها وقد ايه هي طعمها عجبني جدا. حطيت لها عسل وابتدي بقى اكل واتلذذ بيها كده وبجمالها وبطعمها. على فكرة يعني تنفعكم جدا جدا في شهر رمضان. نعملها مع بعض ان شاء الله في شهر رمضان، تبقى حلوة جدا للسحور، وحلوة جدا على فكرة لمرضى السكر. هتنفعهم جدا جدا، ان ما فيهاش سوائل، ما فيهاش احماض. بصوا يا جماعة، انتوا بتاكلوا كريمة، دي كريمة مش ممكن تكون مجرد زبادي، دي كريمة انا رايحة جاية اكل فيها، لان يعني حاجة كده طعمها حلو. انتوا هتبقوا متمزجين كده وانتوا بتاكلوها. يعني بجد من الاخر اعملوا الزبادي اليوناني في البيت يا جماعة. طلعت سهلة جدا وكريمية وكلها منافع. شايفين قد ايه هي كريمية؟ شايفين لونها تحفة ازاي؟ بجد لو جربتوها هتدمنوها وتبقوا عايزين تعملوها على طول. شوية عسل من فوق الوش. كمان الزبادي اليوناني المرة الجاية ان شاء الله هعمل لكم وصفة حلوة جدا جدا بيها. هنعمل مع بعض بيها احلى ايس كريم هتاكلوه في حياتكم. يعني ايس كريم بقى بالفاكهة، ايس كريم بالفانيليا. هنعمل بين الزبادي اليوناني دي حاجات حلوة كتير بتدخل في وصفات كتير. تعالوا بقى ندوق كده قد ايه طعمها فظيع. اتفضلوا معانا. طعمها حلو قوي، كريمية جدا. انتوا بتاكلوا كريمة يا جماعة، وبعدين اعملوها في البيت، لان مهما كان الزبادي اليوناني اللي بتتباع في المحلات مش زي ابدا ابدا اللي بتتعمل في البيت. هناك فرق فظيع يا جماعة. انا اسفة اني طولت عليكم، بس هي بجد طالعة وهم، طالعة حكاية. هنغطيها بقى كل علبة ليها الغطا بتاعها، وهنحطها في التلاجة. بتقعد معاكم في التلاجة يا جماعة من اسبوع، ممكن تقعد 8 ايام معاكم في التلاجة.